حفيظ، دوك هذو بني ادم ولا واش يكونوا سيدي؟ داير لي البخص مع الجار، دوك يقول لك راه يربي في السبوعه في الصالون. يا سيدي 3 سوايع قد قد وهما هكذا. دوك هذو عندهم قرجومه ولا شاطمه؟ انا والله ما فهمت. زيد زيد، انت مازال ما سمعوك. اي حشم على وش بي جدك؟ وش بيك؟ هجدول راك تلوم في روحك مع les animaux. وش بيك؟ وش كاين؟ كيف واش كاين؟ هذا الدنيا قلبتوها عليا باش خير انت البقرة تقول لي واش كاين. تحسب سيدي مريح في الصطاد وداري لي l'échange، هي تبعبع من وانت تبعبع من، هي تبعبع وهي رايحة هكذا 3 سوايع. ماشي انا اللي شغل خاطيني، شوفها هي ماكش تسمع فيها. خاطيك انت اللي كنت راقد ولا انا؟ اي وش بيك بابا؟ حكمك حمار اللي تاع راموس واقيل. كيفاه؟ راك طاكلي معليش. وماشي شوية.